بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أحبتي وأصدقائي في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حابب اليوم أشارك حبايبي وأصدقائي في كل مكان بفيديو إزاي حضرتك تصنع عطرك أو البرفيوم الخاص بيك في بيتك وعلى العبوة اللي تناسبك، العطر اللي يناسبك، التركيز اللي يناسبك، والعبوة اللي تناسبك. فالموضوع اليوم بإذن الله تعالى هيكون عن ازاي ان حضرتك تصنع برفيوم بتركيز 20% في بيتك او منزلك، وعلى تعبيه في عبوات مختلفة. يعني نوع العبوة اللي حضرتك ممكن تختارها على حسب امكانياتك وعلى حسب الموجود عندك. فحضراتكم هنشتغل باذن الله تعالى، بس قبل ما نشتغل بنحب نعرف ان احنا بالنسبه للزيت العطري هناخده بالحجم وليس بالوزن. يعني هنقيس الكميات بتاعته اللي هي الخاصه بالزيت العطري بالملي وليس بالجرام، على اساس حضراتكم تكونوا عارفين الملاحظه دي. الملاحظه الثانيه، اذا ضفنا اي كميه من الماء المقطر او من المثبت هنحتسبها ضمن كمية أو داخلة في كمية اللي هو كحول الإصايل. فعلى بركة الله هنبدأ. أنا عندي عبوات، ده أمثلة لعبوات 100 ملي، أمثلة لعبوات 50 ملي، أمثلة لعبوات 30 ملي، أمثلة لعبوات 20 ملي، وأمثلة لعبوات 15 ملي. التركيز اللي هنشتغل عليه اليوم او هنعمله اليوم باذن الله تعالى مع بعض، او نعرف كمياته بحيث ان حضرتك تدرب على طول، ما انتش في حاجه الى حساب معادلات وخلافه. احنا بنبسط، ما هياش كيمياء ولا حاجه صعبه، الموضوع سهل. وانا بعمل الحاجات سلسله الفيديوهات دي بناء على حد من حبايبي طلب، فوعدته ان انا هنزل له او هنزل فيديوهات عن كميات الزيت العطري وكحول الإصايل المطلوبه للاحجام المعينه وبالتركيزات المعينة. فالنهاردة هيكون التركيز المطلوب 20%، وعلى العبوات اللي حضراتكم قلت لحضراتكم دلوقتي. فأول حاجة، لو أنا عايز أصنع برفيوم تركيزه 20% وأعبيه في في عبوة زي دي حجمها 100 ملي، فبحتاج يعني ازازة زي دي كده هحتاج ليها كام؟ هحتاج أضيف ليها 20 ملي من الزيت العطري. هضيف ليها 20 ملي من الزيت العطري. طب هكملهم بكم من كحول الإصايل؟ هنكملهم ب 80 ملي من كحول الإصايل، مع الأخذ في الاعتبار إن أنا ال 80 ملي من كحول الإصايل بكون داخل معاهم اللي هو الماء المقطر والمثبت، أيا كان نوع المثبت اللي حضرتك بتستعمله أو موجود عندك. فاحنا بنبسط العمليه وبنقول للناس اساس يكونوا عارفين ازاي يعمل البرفيوم الخاص بيه في البيت بالطريقه دي. تاني حاجه، عندي عبوات 50 ملي. العبوات ال 50 ملي يعني بتتعبى او بيتم تعبئتها ببرفيوم نصف الكميه تقريبا اللي بتشيلها او اللي بتتعبى في العبوه 100 ملي. فلو انا عندي عبوه 50 ملي زي دي او عبوه 50 ملي زي دي، هضيف ليها كام من الزيت العطري؟ هضيف ليها 10 ملي من الزيت العطري. 10 ملي من الزيت العطري هضيف ليهم كام؟ هضيف ليهم 40 ملي من كحول الإصايل، ايضا مع الاخذ في الاعتبار ان انا ضايف ماء مقطر وضايف مثبت داخل ضمن ال 40 ملي من كحول الإصايل. يعني حاول الناس يعني ايه، شوف التركيز اللي حضرتك عايزه واختاره واعمل عليه على اساس ما تلخبطش نفسك. هي العمليه مش معضله ولا معقده ولا اي حاجه، يعني حضرتك شوف التركيز اللي حضرتك عايزه والعبوه اللي انت عايزها، هتاخد كم زيت عطري، هتاخد كم كحول إصايل، هيبقى ده طالع على العبوه اللي حجم العبوه اللي عندك. وخصوصا اذا كنت حضرتك عارف حجم العبوه اللي عندك كام بالضبط. لو مش عارف حجم العبوه مش هتطلع التركيز اللي انت حضرتك طالبه او عايزه في العطر او البرفيوم او الناتج النهائي. طيب انا عندي ازازه زي اللي موجوده عندي دي، ازازه زي الموجوده اللي عندي دي،
حجمها كام؟ حجمها 30 مللي. عايز اعبيها برفيوم او اعمل فيها برفيوم او اصنع فيها برفيوم او عطر. طيب اعمل ايه؟ هضيف ليها للازازه دي 6 مللي من الزيت العطري، 6 مللي من الزيت العطري، هضيف ليها الازازه دي 24 مللي من كحول الايسايل، 24 مللي من كحول الايسايل. ايضا مع الاخذ في الاعتبار ان كميه ال 24 مللي من كحول الايسايل داخل معاهم او ضمنهم اللي هو الماء المقطر والمثبت ايا كان نوع المثبت المستخدم. دي الازازه اللي هي حجمها كام؟ 30 مللي. الازازه اللي بعد كده اللي هي ازازه 20 مللي. ازازه 20 مللي، الازازه 20 مللي عايز اعبيها ببرفيوم تركيزه 20%، تركيزه 20%. طيب هحط في الازازه دي كام زيت عطري؟ هحط فيها 4 مللي من الزيت العطري، 4 مللي من الزيت العطري. ومعلش انا بقول للجماعه، واحد يقول لي انت ما بتقولش بالجرام ليه؟ انا قلت في الاول يا جماعه ان احنا بنسهل، يعني عشان بدل الوزن وكده فاحنا بناخد بالحجم تسهيلا على الناس وعلى الناس اللي بتشتغل، فبياخد بالحجم مباشره. واحنا يعني ايه، فقلنا بالحجم وليس بالوزن، يعني هنقيس بالملي وليس بالجرام. فالازازه دي بتاخد كام؟ 4 مللي زيت عطري، بضيف ليهم 16 مللي من الكحول الايسايل، داخل ايضا في تركيبهم الماء المقطر واللي هو المثبت اللي هو ايا كان نوعه برضه، سواء كان جليسرين او زيت خشب الصندل او كومارين، اي نوع من بنزوات البنزال، اي نوع من المثبتات اللي حضرتك بتستعملها بتضيفها، بتدخل ضمن او ضمن كميه الكحول المضافه. ده بالنسبه للازازه اللي هي كام؟ الازازه اللي هي حجمها 20 مللي. الازازه اللي هي حجمها 15 مللي، الازازه اللي هي حجمها 15 مللي زي الازازه اللي قدامي دي كده، اضيف لها كام زيت عطري؟ هضيف لها 3 مللي من الزيت العطري. هحط هنا 3 في اي عبوه من العبوات دي، 3 مللي من الزيت العطري، واكمل عليهم او اضيف عليهم 12 مللي، هضيف عليهم 12 مللي من كحول الايسايل، هضيف عليهم 12 مللي من كحول الايسايل. حجمهم على بعضهم 3 مع 12 هيديني 15 حجم العبوه. هنا هجمع كام؟ 4 مع 16 هيديني 20 حجم العبوه. هنا هجمع كام؟ 6 مع 24، 6 يعني 6 مللي زيت عطر مع 24 هيديني 30 مللي هو حجم العبوه. هنا 10 مللي زيت عطر و40 مللي كحول ايسايل هيديني 50 مللي حجم العبوه. هنا 20 مللي زيت عطري زائد 80 مللي كحول الايسايل هيديني 100 مللي حجم العبوه اللي عندي. حد يسالني حضرتك لو مش عارف الحجم الازاز بالظبط مش هيطلع عندك العطر بالصوره اللي حضرتك بتكون عايزها، ومش هيطلع بالتركيز اللي حضرتك طالبه. في عبوات اقل من كده؟ نعم في عبوات اقل من كده، ممكن توصل 10 مللي او اقل. في عبوات اكبر من كده؟ نعم في عبوات اكبر من كده. واحنا قلنا يا جماعه احنا بنشتغل على زيت عطري تركيب، ما هوش يعني ده بيحاكي العطور العالميه. واحنا اتفقنا ان احنا قبل كده، وقلت في فيديوهات ان دي عطور تركيب احنا بنسميها فراجرانس اويل، يعني زيوت تركيب مصنعه كيميائيا بتشابه الزيوت اللي هي مصنعه من العطور او من الزيوت العطريه الاساسيه اللي موجوده في الشركات العالميه الكبرى، اللي بتاخد سنوات وبتتعتق وبتاخد فتره كبيره، وبتكون اسعارها غاليه جدا، ممكن توصل بالالافات. يعني العبوه الواحده توصل بالاف الجنيهات المصريه او بالاف الدولارات، على اساس ان بتكون الحاجات الخامات الداخله في تركيبها بتكون عاليه. انما دي حاجات يعني للجميع متوفره، وحضراتكم عندنا في مصر هنا متوفره للجميع. بيروح على اي محل بيع للزيوت العطريه جمله وبيشتري منه، ممكن يديله اقل حاجه مثلا 25 جرام او 30 جرام او 50 جرام، وهو بيبدا يعبي الزيت العطري ليه ولاصحابه وحبايبه واسرته، وبيصنع البرفيوم الخاص بيه، بيكون في منتهى الروعه وفي منتهى الجمال. ده ما تنسوش حضراتكم باللايك والاشتراك في القناه والتعليق الجيد، وتدعمونا، لان حضراتكم ان انتوا بتشجعونا في العمر دوت ان احنا نعمل حاجات اكتر واكتر. دمتم في رعايه الله وامنه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.